خير اختي، خير؟ ما بعرف. خير خير. صار لي دخت. جيب لك مي؟ لا لا يسلمك. جيب لك مي فورا. كلك ذوق، كلك ذوق، والله ما بعرف شو صار لي، دخت مثل. خير ان شاء الله خير. هي بجوز شمس او تغيير جو. ايه بجوز، ما بعرف. جيب لك مي؟ لا لا يسلم ايديك، بس لا لا بس اقعد جنبي شوي مشان بس. يلا ماشي. احلى شيء. اقعد اقعد. مرحبا حبيبي. اقعد لنتفاهم، اقعد لك اقعد. شو مشان؟ شو مشان شو؟ شو مشان شو؟ شو؟ يعني انت هيك، انت يا حبيبي خلص على اكل، ما عندك اي مشكلة. اسمع، انا زلمة خاطب. انت زلمة خاطب؟ خليني احكي. يلا كمل. ماشي. ايه تمام، داخل قعدناها. وانا شو بدي يضمن لي هالموضوع كله يعني؟ كل هاي الكذبة اللي حكيت لي اياها الكبيرة. انا ما بكذب اول شيء، هي قدامك. هلا تروح تعمل لي فيها خاطب وانت الشب الحمش وانت هيك. هي قدامك. لك استحي على هدول الشوارب بس اللي بوجهك. انا ما شو بده يسالني؟ انا ما طلبت منك شيء. انت انت قمت. انا معه، انا شايف. انا دخلت. هي اللي بيعمل خير بهالبلد. انا كنت لا تعمل خير حبيبي، لا تعمل خير. انا قاعد لحالي. ايه تمام، داخل انت تكون محلي. دخيل صلعتك انا. لانك عم تمسخر حبيبي؟ لا ما عم بتمسخر. لانه عم تمسخر يعني. انا شو بدي بحكي؟ ما إلك عندي. شو بدك بتحكي؟ بعدين بعدي عنه، بعدي. بعدي عنه. بعدي. فاش خطيب. هو اللي مقرب مو انا. يا حبيبي كانت ماشي. ايه رجع بدك اياها للمرة الأولى. داخل قعدناها، عملنا عمل خير، شو بدي فيها أنا؟ لا تعملوا الخير، أنا ما بحب حدا يعمل خير معه. لك هي يا أخي ما أخي أنا هلا أنا طب افترض، طيب افترض افترض، خليني أحكي، افترض خطيبتك مشيت وأنا غمشتها وحضنها وعبطتها ونزلتها وقعدتها، شو بلا سبب؟ طيب افترض هيك خطيبتك كانت ماشية بالطريق، غمشتها وحضنتها وقعدنا نساوي، طيب إيه ما رجع رجع اقعد رجع اقعد رجع. لا تجيب سيرة العرض. يا الله شو حمش. والله حمش مو معقول. والله كثير مو معقول. لك نعم يعني نعم جبت سيرة خطيبتي. ليك شو بدي بحكي؟ شو مشانك حبيبي؟ لا يغرك قصير يعني، طلعتك كلها بدي اجيب لك اياها. عيونك بالعصيون تحت هون. شو فكر حالك مشان الله؟ شو فكر حالي؟ الله شو انا هلا مهدي محترمه لانها خطيبه للبنت. المفروض خاف يعني انا؟ تمام. طب المفروض خاف؟ طب قول لي المفروض خاف. انا هسه هلا ما عصبت. شو؟ الاسنان تبعي لسه ما طلع. العرق. هلا عم حاكيك رواق. شب لشب، تمام؟ شب لشب. انا عم بحكي لك انت هلا انت بحكي لك هذا الموقف اللي صار، لا تقاطعني. ماشي داخل قعدت اي شب. هلا بس سؤال. اي شب غير سؤال بس، لا تقاطعني، سؤال. والله سؤال. هلا انت بتعتبر حالك شب يعني؟ ليش مثلا شو حبيبي اللي بيساعد البنت شو بيكون؟ شو بيكون؟ بيكون مرة. ما انك عم تمسخر، ما انك عم تمسخر، ما انك عم تمسخر، ما انك عم تمسخر. لا لا لا، تعال هون. لحظة لحظة لحظة، لك لحظة. والله بنحشك. شو؟ بس دقيقة، هدي شوي، نزلة نزلة يلعن. هدي هدي شوي، هدي شوي. شو شو عم يغلط؟ هدي شوي، طول بالك، شو بالك، شو صار لك؟ مرة ومدري شو شو صار لك؟ شو صار لك ليه عصبت؟ بعد بعد، في مجال ترجع تقعد؟ روق شوي بس، في مجال. شايفك صحيتي انت كمان. أنا صحيانة من الأول. أنا عم تحكي. أنا صحيانة من الأول، في مجال تقعد بس دقيقة. روحته روحته للزلمة. عم يغلط، عم يقول لي مرة. طيب هذا حكي؟ هدي شوي، طول بالك. نعمل واحد منيح بلاقي قبيحة. نحن عم نعمل معك مقلب. هدي شوي، روق بس. نحن من صفحة We Are Plus بالعربي وحبينا نعمل معك مدحة صغيرة، بس سألنا العيار يمكن في عندنا مشكلة بدنا نعرض الحلقة. كثير رفع لي ضغطي. حقك على راسنا، في عندنا مشكلة بعرض الحلقة، في كاميرات مثبتة، في هنيك وحدة ورا الشجرة بعد بارون هيك، اطلع اطلع. okay. في كاميرا ثانية ورا الشجرة هدي. تمام okay. حقك على راسنا وشكرا كثير لك. لا هات بس ما تواخذنا، سألنا العيار.